شاء الله هنبدا اول حلقه معانا في التشانل بتاعتنا على اليوتيوب اسمها كايرو 2. التشانل عامه ان شاء الله هتبقى عن العجل، فكنا ناويين نقول لكم فيها الصيانه عامه بتاعت العجل، يعني المفروض تكون عارف فيها ايه، وكنا هنتكلم فيها برضو على قطع غيار، ولو انت عايز تجيب قطع غيار للعجله تجيب ايه كويس وايه مش لازم تجيبه كويس قوي، بحيث ان انت تجيب عجله في الاخر كويسه ومريحاك وسعرها برضو معقول وتعيش معاك مده طويله قدر الامكان. والموضوع الثالث اللي كان ان شاء الله باذن الله حلقتنا هتبقى عليه برضو هو موضوع حبه نصايح وحبه تحذيرات كده هنقولها لك عشان وانت بتستخدم العجله لو هتستخدمها كتير ما تاذيش نفسك، زي في التبديل والقعاد على الكرسي، يعني الموضوع يبقى ازاي، عشان للاسف الموضوع ده مش ناس كتير قوي عارفاه، فلو بيستخدم عجل كتير بهذا الاسلوب اللي مش صح بقى للاسف بيبدا جسمه بيضعف في بعض المناطق. يعني السؤال دايما اللي بيجي بعد الموضوع ده هو احنا ليه عاملين حاجه زي كده؟ هو الهدف الاساسي الصراحه ان احنا عاملين حاجه زي كده هو ان مفيش شانل عربيه خالص بتتكلم، او اللي اعرف ان مفيش فعلا شانل عربيه بتتكلم عن العجل وصيانته في القاهره وفي مصر، فاحنا على قد ما نقدر موضحين يعني ان للاسف كل الفيديوهات والحاجات بتاعت العجل الصيانه كلها بالانجلش، ويعني بيستخدم قطع غيار بتاعت بره وادوات بره اللي انت يعني عاده ما بتلاقيهاش هنا في مصر، فتلاقي الموضوع احيانا بيبقى صعب شويه. فان شاء الله بالحاجات اللي موجوده في مصر هنوضح لكم ان شاء الله قد ايه صيانه، والموضوع بيبقى سهل وبسيط. وكان برضه من ضمن الحاجات الاساسيه ان احنا يعني عاملين على سنه التشانل هي ان الحمد لله موضوع العجل بدا ينتشر كتير قوي في مصر وبمعدل نمو عالي، بس للاسف الناس بتجيب العجل وبتستخدمه لكن هو مش عارف صيانته، يعني مش عارف هو المفروض يبدا يركب العجله ويروح بيها مشاوير بعيده، وهو لازم يكون في قدر من المعرفه بالعجله دي، عارف هو يقدر يسعف نفسه ازاي. حتى الموضوع ده هيساعده قدام، يعني بدل ما انت بتروح للعجلات مثلا مره في الاسبوع مره في الاسبوعين وهتلاقي العجله بتستنزف فلوسك جامد، لا عليه انت ليه ما تعملش الصيانه دي بنفسك؟ ساعتها انت بتحافظ على عجلتك، هتعيش معاك مده اطول، وانت مش يعني انت ممكن ما تكونش فاضي تروح انت عجلات كتير، فخلاص يبقى انت كده وفرت وقت على نفسك وكمان وفرت فلوس. ولو ليكوا اي استفسارات او اي حاجه ان شاء الله هنرد عليها الحلقه الجايه، فهندردش مع بعض كده في حبه حاجات بسيطه الحلقات دي. فمن ضمن الحاجات اللي هندردش فيها مع بعض النهارده الموضوع ان في ناس بتدعي ان ثقافه العجل اصلا مش منتشره في مصر، وانا اقول لك لا، يعني هي مش منتشره في محافظه القاهره بس، بقيه المحافظات لما انا رحت فعلا هناك لا فعلا ناس عدد كبير جدا من الناس بيستخدم العجل. مش لازم يكون عجل بروفيشنال او سيمي بروفيشنال ويكون بسرعات ويكون عجل ماونتن وعجل رود او العجل السباق، لا ليه؟ يعني احنا بنتكلم في ان هو بيستخدم العجله في حياته كوسيله مواصلات، فلا كان بقيه محافظات القاهره بيستخدموها كتير جدا، ويعني شايف ان الموضوع فعلا مريح عندهم في الشوارع، ان مفيش ضغط للاسف زي عندنا، والناس هناك يعني الموضوع راجع عليهم هم بفايده، فاحنا ليه ما نعملش الكلام ده في القاهره واللي هي اكتر فعلا محافظه محتاجه الموضوع ده؟ مش زي ما انتم شايفين الشوارع بقت عامله ازاي، يعني المشوار اللي بياخد نص ساعه بقى ياخد ساعه ونص وياخد ساعتين، والناس تفضل واقفه في الطريق للاسف عشان تكدس العربيات، وبعد زحمه العربيات دي تكتشف ان مفيش حادثه او حاجه الحمد لله، يعني هو لا هو تكدس عربيات مش اكتر. فلا يعني الناس لازم تبدا تغير وسيله المواصلات بتاعتها، يعني مش حل انك تفضل توسع عروض الشوارع، يعني ده مش حل صحيح يعني. وبرضه هندرس معاكم النهارده في موضوع العجل قبل كده في القاهره من سنه مثلا، من اول ما انا بدات العجل والعجل دلوقتي. مثلا العجل من سنه اول ما بدات، فالعجل ما كانش حتى منتشر قوي في القاهره، يعني كنت حتى تركبها كانت الناس تبدا تستغربك وتبدا تبص عليك، فانت نفسك كنت ممكن تبقى متضايق ان في حد يبص عليك، يعني هو بيبص عليا ليه؟ فلا انا دلوقتي لا الموضوع بقى مستساغ اكتر، وبقى الناس بتتقبله بسهوله، وانت ماشي بالعجله وسط الناس في اي منطقه، لا الموضوع بقى سهل وبسيط. يعني انا فاكر قبل كده كان هو مثلا المعادي والزمالك لو مهندسين لما نروحهم والرحاب بنلاقي الموضوع سهل وبسيط، لكن لا دلوقتي في اي حي روح يا عم، في جسر السويس، في عين شمس، في حدائق القبه، في روكسي، لا الموضوع بقى بسيط جدا، يعني ما تلاقيش الناس تبص، الناس ما بقتش تستغربنا زي زمان، يعني فعلا الموضوع بدا ينتشر بزياده. فانت لو هتبدا العجل من دلوقتي فيبقى يا بختك، ده انت كده يعني عديت الصعب كله، انت كده بتبدا من مرحله كويسه جدا، يعني فعلا انا ممكن انصحك انك تبدا من دلوقتي بسهوله يعني. فان شاء الله هي دي حلقه النهارده اللي هو بس حاجه زي مقدمه كده وبنعرفكم علينا، فلو ليكوا اي استفسارات او اي حاجه عايزين تشوفوها في الفيديوهات الجايه بتاعتنا ان شاء الله
ممكن تسيبوها لنا وان شاء الله هنرد على اسئلتكم واي استفسارات عايزينها.